تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين সমস্ত প্রশংসা মহান আল্লাহ তাবারক তাআলার জন্য যিনি আমাদেরকে এখনো পর্যন্ত